مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد على الانتيريور ديزاين. دونك بريسيدامون حكينا على اللاي اوت نتاع التابلو دو بور وكل شيء شنو هي لي زيليمون اللي باش يكونوا فيه. دونك توا باش نزيدو نحكيو اكثر على لي ماتيريو اللي مستعملين. دونك بالنسبه للبارتي هذه سوبيريور، دونك سيتادير اللي في نيفو دو فيزيون تاع لي باساجي. دونك البارتي هذه نتاع التابلو دو بور شويه زاد لهنا البارتي اللي تقدر تكون معناها جوست فوق لي كونتور هذوما، دونك نتاع الفيتيس وكل. دونك لهنا بالنسبه للكاليتي دي ماتيريو، بالنسبه للكراهب رخاص معناها وسورتو تلقاها معناها كرهبة رخيصه نتاع ماس برودكشن، تلقى لي بارتي هذوما الكل الفوقانيين. دونك البلاستيك نتاعهم سي ان بلاستيك دور اللي فيه ما يتخبش، حتى معناها لي كولور اللي فيه وكل شيء معناها حتى كي عبد باش يحط يده ولا حاجه سي با فريمون كاليتاتيف معناها. وفيغ معناها وطول الوقت ما يبدا معناها حتى كي تظهر فيه الشمس ينجم يبليح شويه ولا تنجم تظهر فيه اللقه، دونك سي با فريمون كاليتاتيف. انوتي انو راهو ديما اون جينيرال البارتي سوبيريور تكون فيها كاليتي دو بلاستيك خير برشا من البارتي انفيريور هذه اللي موجوده. دونك وهاو باش نشوفوا علاش. دونك بالنسبه باغ اكزومبل لي بانو اللي لهنا وكل شيء، دونك ماهوش باش يكونوا ياسر في معناها في النيفو دو فيزيون تاع لي باساجي، سا دون بار. دوتر بار لهنا دونك الكونتاكت باش يكون مثلا مع الساقين ولا حاجه ماهوش، دونك باش يكون الاكثريه يعني الاكثريه مثلا اللي دين عابد باش لهنا يريق الاير فانت هذيا، اذا كان مثلا باش يحل البواط غون باش يمس دونك لي انسترومون اللي موجودين لهنا. دونك ديما الاكثريه في البارتي انفيريور les constructeurs they cheap it out ويستعملوا un plastique dur. Donc par analogie donc ديما الكاليتي اللي فوق خير من الكاليتي اللي لود. دونك اذا كان ديجا في البارتي سوبيريور لهنا عندنا بلاستيك دور وريحته معناها قويه كل شيء، دونك اوتوماتيكمون لوطا باش يكون فما بلاستيك ماهوش كاليتاتيف جمله. بون فما كراهب مثلا اللي تلقى في البارتي سوبيريور هذيا فما ان بلاستيك موسي. دونك بلاستيك موسي سيتادير يعني تقولش عليه عنده ليفي شويه، تقولش عليه بتي شيفون هكا ولا حاجه، دونك كي تحط يدك ما تلقاش حاجه فريمون دور مي فوالا فيه ان بو دو سوبليس. دونك الكاليتي نتاع البلاستيك هذيا خير برشا معناها اوتوشي، زاد كيف كيف طول الوقت وكل شيء دوم اكثر ومعناها وحتى في المنظر معناها نتاعها سي سابلي بلوس اوزيو. دونك في الحاجه هذه بعد دونك نلقاو لي كونستركتور بريميوم. دونك كيف بالنسبه لحكايه البلاستيك موسي راه تنجم تلقى دي انتيريور فيهم بلاستيك موسي الفوق، اما لوطا كالعاده بلاستيك دور خاطر بانلز ماهمش معناها كيما نقولوا ماهمش باش يتراو برشا باش يكونوا دون ان نيفو انفيريور. فما دونك زاد تلقى لي كونستركتور اللي البارتي هذه الكل معناها الفوقانيه يا اما يتعمل من الكوير والا ينجموا. دونك فما دي كونستركتور اللي لصقوا وود بانلز معناها لوح والا الومنيوم بروسي والا معناها دي ماتيير بلوز او موان نوبل. دونك لهنا نحكيو على الكراهب البريميوم اكثر. دونك زاد كيف اللوطا نجم يحطوا بلاستيك موسي نجم يحطوا بلاستيك دور. فما دي مارك دو تري اوت كام اللي ليماج دو مارك نتاعها معناها لازم تحافظ عليها برشا. دونك اون سيت لهنا مثلا رولز رويس ما تلقاش قلي صعيب ياسر وين تلقى قطعه صغيره معناها بلاستيك دور. يعني لو نيفو معناها دو كوير والبوا ولي ماتيير نوبل اللي يكونوا في الانتيريور حتى في لي بارتي لي كونستركتور الاخرين ينيغليج لا يبريسا اون كونسيديراسيون. تلقى الكوير ويوصلوا يعني حتى في لي بوطون هذوما معناها البوطون بلاستيك تبدا دايره بيه معناها فما الهاوزينغ جلد فيه دوكو انت كي دور البوطون معناها الكونتاكت مع يدك ما يصير كان مع الكوير والا مع الالومنيوم ولا يعني دي ماتيير كاليتاتيف كيف هكا. بون فما دونك ديما لهنا لو كومبرومي نتاع الكو دو برودكسيون دونك كي فا انفلونسي على الكو دو فونت والابريسياسيون تاع الانتيريور. يعني اذا كان باش تعمل انتيريور تشيب برشا اوكي باش تبيع كهرباء رخيصه اما مش بفوليوم كبير فيو انه العباد ما يحبوش. دونك حتى العباد معناها اللي تاخذ كهرباء ماهيش غاليه ما يحبوش انه الكهرباء تظهر فوالا تشيب من داخل. دونك اذا كان باش تحسن شويه في الكاليتي البري باش يزيد شويه باش تكون فما حاجه ما خير.
Donc, ديما لهنا فما un compromis ما بين le coût de production والسوق نتاع الفون pour être compétitif و كيف زاد لهنا l'image de marque تنجم في une génération تتقلق على الاخر. مثلا مرسيدس فما une génération اللي استعملت beaucoup de plastique dur معناها باش الكهرباء تنجم تبيعها ارخص. مي en ce qui concerne l'image de marque c'était pas fiable و les panneaux طول الوقت يبعدوا على بعضهم و معناها خلات une mauvaise impression. الحاجه اللي خلاتها في الجينيراسيون اللي بعد انفستيت اكثر فلوس وباعت ببري ايكيفالون. دونك فما شويه خساره نتاع فلوس باش رجعت الكاليتي نتاع الانتيريور نتاعها حاجه دو ريفيرونس حاجه دو فالور. دونك لهنا فما دي كومبرومي ا ميتر وكل كونستركتور شنو يختار. دونك بالنسبه زاد كيف لي ماتيريو اللي نلقاهم لهنا. دونك فما مثلا بالنسبه للسبورتس كارز تلقاها مثلا هذه كربون فايبر جوست على ليفي المزيان. معناها هو الكربون فايبر صحيح معناها une structure qui est rigide اما فيها à l'intérieur c'est juste pour l'aspect sportif. parmi معناها les matériaux تلقى زاد الالومنيوم بروسي الكوير زاد برشا. فما dans certaines cultures كيما لي جابوني يستعملوا الفلور ما يحبوش برشا الكوير سورتو زاد الكلاسي. parmi مثلا لهنا les matériaux اللي تشيب اما they look expensive نحكيو على النوار لاكي. دونك النوار لاكي هذا دونك تنجموا تعملوا كيلكو بتيت ريشيرش تعرفوا بالضبط شنو. دونك دونك ان بلاستيك نوار لاكي. دونك سي حاجه مزيانه وتشيب تو بروديوس ماهيش حاجه غاليه. اما parmi les inconvénients يلم الغبره فيسا les empreintes نتاع الصوابع دونك ماهوش فاسيلمون باش تنظفهم فيه وزاد كيف دونك يبدا سكراتشي جونغ فيسا ما يتخبش و سي ان بو ديليكات. دونك هذايا اون سكي كونسيرن يعني لي ماتيريو. جوست جو رابيل انه مثلا قبل نحكيو مثلا السبعينات والستينات شويه زاد الثمانينات. دونك لا ريفيرونس باش تكون كهرباء دو لوكس ولا باهي ولا لا سيتي لا كاليتي دي ماتيريو ou en d'autres termes la quantité de cuir اللي موجودة فيها. يعني ال cutting edge technology ما كانتش هي la référence في الفواتور بريميوم كانت الكاليتي دي ماتيريو à l'intérieur. يعني كانوا فما d'autres segments qui sont eux qui guident معناها والا qui prennent والا qui se chargent باش يجيدوا تكنولوجي جديدة مش البريميوم كارز. دونك في البريميوم كارز كانت الحكاية معناها في الفواتور دو لوكس la référence c'est la qualité intérieure. قداش استعملت كوير قداش استعملت فما معناها حتى لي تابي يعملوهم صوف معناها. دونك يدفعوا برشا فلوس pour avoir un intérieur اللي كي بلاي. دونك من بعد ابارتير من التسعينات ونحن جايين ولات لا ريفيرونس تاع كهرباء باهيه والا لا. دونك ولات الكاليتي دي ماتيريو تجي اون دوزيام بوزيسيون بعد الانبورد تكنولوجي. دونك بالنسبه للعباد ولات دونك يرضى ياخذ دونك une qualité d'intérieur متوسطه مع برشا تكنولوجي سورتو معناها كو سوا نافيغاسيون والا معناها فما حتى لي ريكونيسونس دي بانو الا مثلا في ساعات مثلا تلقى دي ليكتور دي في دي والا نتاع درايفينغ مودز نتاع الكهرباء. دونك التوندونس نتاع حاجه كلاسي والا لي ما عادش كانت كيما قبل الكاليتي دي ماتيريو مي بلوتو ولات اورينتي اكثر للتكنولوجي اللي موجوده. دونك الحاجه هذه خلت لي كونستركتور ساعات دون جينيراسيون اي نوتر ينقصوا شويه في الكاليتي اللي مستعمل تاع لي بلاستيك الانتيريور وبالبري بلوز او موان هذاك اللي رابحينو يفون كومبونسي انو زادوا برشا تكنولوجي للكهرباء. دونك جو رابيل انو لهنا فما كراهه بالانسترومونتاسيون نتاعهم تبدا. دونك فما دي زيغوي اللي هما يعطيو الفيتاس والنومبر دو تور نتاع الموتور. دونك لهنا سا اريف انو دونك يكون فما un petit écran ما بينات لي deux affichages. دونك جوست لهنا التاي نتاع l'écran صغيرة برشا. دونك environ 5 pouces 4 pouces pas plus. C'est juste un affichage ينجم يكون pixelisé والا ينجم يكون avec des couleurs كيما l'écran تاع التليفون. اما التاي نتاعو صغير جوست يعطي quelques informations كيما الكونسوماسيون تاع الكهرباء كيما قداش مازال فيها ايسونس اكسيتيرا. دونك من بعد التكنولوجي هذيا زادت تحسنت ولا دونك البارتي هذيا نتاع ملي كانت معناها
partie فيها كيما نقولوا نحن analogique فيها des aiguilles كلها ولات ديجيتاليزي. دونك ولا لهنا عندنا ان غران ايكران كيف زاد هذايا. دونك ولا لهنا عندنا ان غران ايكران اللي فيه معناها بوكو دو نيفو دو كونفيغوراسيون، تنجم تبدل التيم نتاعو، تنجم تبدل شنو يافيشي لك، ينجم مثلا يافيشي لك الماب كامله والفيتيس تكون اصغر. دونك او ليو انك تغزر لهنا تعمل ديما دونك حتى بالنسبه للشون فيزيون خير باش العبد يقعد مركز اكثر دونك على الكيس، ما هي معناها الاتنشن نتاعو ما توليش ديفي للاكران هذايا. تنجم تعمل ديسبلاي زاد كيف السبيد نتاع الكهرباء، تنجم زاد تعمل ديسبلاي معناها لي ديفيرون منيو اللي تحبهم، النافيغاسيون، الملتي ميديا اكسيتيرا. دونك لهنا ولا عندنا ان اكران زاد كيف ما عادش كان في الوسط اللي فيه لي زافيشاج اللي نستحقوهم الكل. دونك لهنا فيه معناها يبدا معناها تنجم تعمل كونفيغوراسيون اللي حاجتك بها، و دونك سي تري افونسي. كالعاده التكنولوجي هذايا بدات في لي فواتور دو هوت جام وقاعده دونك سانترودويز بروغريسيفمون في لي سيغمون الاخرين، يعني ولينا حتى في السيغمون سي مثلا، ولا تنجم حتى ساعات في السيغمون بي تنجم كي باش تاخذ كهرباء كيما نقول من السيغمون بي باش تدفع اكثر فلوس. tu peux avoir donc cette option اللي عندك لهنا ان اكران اللي فيه beaucoup de configuration. دونك لهنا حكينا اون جينيرال اون سكي كونسيرن شويه هكا التكنولوجي. بالطبيعه العباد اللي انتريسي vous aurez معناها les liens nécessaires ou les références nécessaires pour s'approfondir في en ce qui concerne الحاجات هذوما. دونك كيما حكيت دونك بريسيدامون في الفيديو اللي قبلها ما حطيتش لهنا الفولون. دونك فيو باش ناخذوا لي اوت هذايا تاع الداشبورد والديزاين ما يكونش انكومبري. اما توا دونك جو في مو فوكاليزي على الحاجه هذيا دونك اللي بالطبيعه باش تكونوا شفتوها قبل في الشابيتر نتاع ستيرينغ. دونك اون افي سولمون ليدي انه الفولون جوست الدور نتاعو ستيرينغ هكا هاو، مي كالعاده دونك بروغريسيفمون لانتروداكسيون تاع التكنولوجي اللي موجوده الفولون ولا عنده بوكو دو فونكسيوناليتي. دونك لهنا باش نحاولوا نعملوا ان غران شيما. Donc ça ressemble plus ou moins donc هكايا un volant. donc هذه معناها البارتي اللي باش نشدوها هكايا، هذوما زوز لي دو بارتي دونك معمولين اكسبري دونك على الشده باش البوس هذايا يبدا ديما في البورسيون هذيا. دونك جوست لهنا سي ان شيما اغراندي باش نزيدو نعرفو من بعد دي فونكسيوناليتي نجمو نزيدوهم فيه. Donc voilà, ça ressemble à un volant 3 branches. Donc هذه une branche, 2 branches. وهذه donc la troisième. Donc le volant كالعادة principalement le rôle نتاعو c'était à nous juste à steering وكهو معناها pour diriger الكهرباء الchemin معين. Mais progressivement زادوا فيه des options. Donc par exemple ولا الفولون تنجم تلقى لهنا في الوسط لي كلاكسون. في كراهب قبل ما كانش موجود في البوزيسيون سنترال، كان un bouton à côté. donc هنا ولينا مثلا في الوسط هكايا نجمو نلقاو بيكتو صغير نتاع دونك ترامبت هكايا زمارة صغيرة اللي هي الكلاكسون. كيف دونك كيما حكينا زادا مثلا في en termes زادا دو سيكوريتي l'airbag conducteur ولا كيف مخبي لهنا في البارتي سنترال ولا البارتي سنترال نتاع الفولون. دونك لهنا نجمو نزيدو airbag. دونك فما زادا دي فولون اللي تلقاو فيهم لهنا دي بوطون. دونك لي بوطون هذوما تزادو Donc, en général, les constructeurs ils passent à l'avenir. Donc, on va prendre par exemple la partie droite dans les boutons. Donc, pour configurer donc l'écran face au conducteur.
يعني pour configurer l'écran اللي باش يكون لهنا يعني pour configurer soit l'écran صغير هذا اللي لهنا خاطر حكينا دونك قلنا فيه دي menus مثلا يحكي على consommation على les systèmes de sécurité actifs s'il y a des défauts etc. Donc ديما partie que ce soit droite ou à la gauche ça diffère selon le constructeur pour configurer l'écran اللي قدام le conducteur que ce soit de taille تاعو صغيره ولا اذا كان دونك عندنا كيما حكينا كيما معناها توا كنا نحكيو على ان écran كبير والاكثريه دونك لهنا البورسيون الثانيه دونك باش تتحكم الاكثريه دونك لهنا pour configurer l'écran central. Donc لهنا parmi مثلا les boutons باش تلقاو plus ou moins تاع الفوليوم باش تلقاو مثلا البلاي والبوز مثلا تاع الميديا تلقاو زاده النكست تراك والبريفيوس تراك تلقاو زاده كيف تنجموا من لي بوطون اللي موجودين لهنا في عوض اكلمولات اللي حكينا عليها دونك في الفيديو اللي قبلها تنجم زاده كيف من الفولون تتعدى من لي منيو اللي موجودين في ليكرون سنترال. دونك فما دي مارك سورتو اللي في الفولون معناها في فولون واحد يحطوا لي فونكسيوناليتي الكل يحطوا مثلا لهنا ان بوطون ستارت pour démarrer le moteur يعني في عوض عبد دونك جوست لهنا une petite remarque فما دونك كراهه باللي عادي جونغ تحط المفتاح وتدور باش تخدم فما كراهه باللي المفتاح دونك يبدا فيه كل كود دونك الكهرباء تعرف المفتاح في وسط الكهرباء في عوض تقعد تحط في المفتاح وتدور جوست فما ان بوطون ستارت يبدا موجود دون الانتيريور تخدم به الكهرباء. دونك فما لهنا دي كونستركتور البوطون ستارت هذاك يحطوه في الفولون مثلا كيما اون مارك كيما فيراري تحط لي فونكسيوناليتي اللي حاجتك بهم الكل دونك دون ديفيرون بارتي في الفولون باش ديما تقعد يديك على الفولون كل شيء ريتشابل يعني حتى لي كلينيوتون زايدينهم دي بوطون لهنا في الفولون باش ديما يقعدوا يديك على الفولون و tu auras toujours le contrôle بالنسبه للفيكول. كيف زاد لهنا فما دي كونستركتور اللي يزيدولك دونك لهنا هذيا نتاع الدرايفينغ مودز اللي حكينا عليهم دونك في لي شابيتر دونك تاع سسبونسيون قلنا مود سبور مود كونفور اكسيتيرا فما كراه دونك يزيدولك لهنا دونك دي بوطون دونك باش هذايا الكل واش بور غاردي لو ماكسيموم دو طون معناها لي مان سور لو فولون اي غاردي توجور الكونترول بالنسبه للكهرباء خاطر ديما يلفو ميو ديما يدينا يقعدوا على الفولون خاطر نجم ما رش انا امبيتون يقص عليك والا حاجه دونك يفو فريمون توجور افوار لي دو مان سور الفولون باش تنجم تتحكم في الكهرباء نتاعك دونك لهنا باش تكون السواقه نتاعك يعني سيف وتبدا معناها يقعد العبد كونسونطري ما ينجمش ما يقعدش يلوج في الانتيريور وعينيه ما عادش ياخذوا الكياس يقعد يلوج على البوطون يعني دونك بهكايا نكونوا حكينا جينيرالمون على الحاجات اللي موجودين في الانتيريور بدينا من دونك اون ا بروغريسي دون لو طون من لي تكنولوجي اللي ما كانوا موجودين قبل وكل مره دونك صارت اديسيون دونك كيف بالنسبه للعباد اللي انتريسي ينجموا يزيدوا يتعمقوا في الحاجات هذيا كو سو سوا اون تيرم دو فونكسيوناليتي اللي يكونوا موجودين وزاد اون تيرم دو ديزاين معناها فما كيلكو فيلوزوفي وكيلكو كومبرومي ا فير pour avoir un design moderne, donc on vous remercie et on se voit dans un autre chapitre. Merci.